مباراة البداية بالنسبة لأحلى مشوار لنسور قاسيون بأسماء العادة لإبراهيم عالمة في المرمى، على يمين الدفاع 3 حسين جويد، 6 على اليسار عمرو جنيات، 2 في محور الدفاع أحمد الصالح، و5 عمرو ميداني في وسط الميدان، 20 خالد مبيض، 8 زاهر الميداني، 11 محمود المواس، 18 ورد السلامة، 10 الكابيتان وفراس الخطيب، و9 المهاجم الهداف والقناص عمر السومة. للمدرب السربي جوران في هذه المباراة مع إشارة البداية بصافرة الحكم الدولي الياباني كومباي إيدا من جانب الدفاع الفلبيني بكرة من فراس الخطيب ممتازة المقاسية الدفاع يا أحمد يا صالح مع عمر الميداني. فراس الخطيب في التمهيد والازدواجية المقاسية والخسارة أمام أستراليا 3 أهداف مقابل 2، ثم هزيمة مع إيران وديا بخماسية. هذه كرة حذاري حذاري هدف أول من الخطير خافير باتينو، هدف أول لمنتخب الفلبين. كنت أتحدث عن الإشكال الدفاعي لمنتخب سوريا في المباريات الأخيرة وقبول عديد الأهداف، وكنت أحذر من منتخب الفلبين بعد محاولة أولى سورية من عمر السومة، ضغط فلبيني يولد هدف على إثر كرة ثابتة وخطأ فادح على مستوى المتابعة. الحكم الياباني كومباي إيدا بكرة تعود مرة أخرى من جهة اليسار، هذه المرة توزيع التصويبة تلعب لفراس الخطيب، يغير إلى اليمين شويد، يلعب الكرة مع محمود المواس المتابع والمراقب من لاعبين، تعود لجويد، التوزيع عمر السومة بالراس، جول هدف التعادل. السومة القاتل يتمكن من التعديل. هكذا هم نسور قاسيون، لا يستسلمون، بقوة ردة الفعل، بتوزيعة مليمترية، المطرقة الذهبية، رأسية عمر السومة تعدل الكفة. هدف لهدف، أحسن سيناريو للمنتخب السوري. كرة من جانب المواس، توزيعة على المقاس من جانب حسين جويد، ورأسية عمر السومة لا يعرف سرها إلا السومة. هي يا سومة، كرة في الشبكة الفلبينية، 1-1 نتيجة التعادل تعود بهدف ثمين وغالي لعمر السومة، خاصة على المستوى المعنوي. الفلبيني في هذه المباراة في تشكيلة المدرب جوران، كرة في الوسط تعود مرة أخرى لخالد مبيض، دور تكتيكي كبير، يصوب خالد مبيض مع عمر سومة. مباراة تكتيكية بين فجر إبراهيم وكذلك كوران المدرب السربي. هذه خطيرة، ثاني جول خالد المبيض، يبيض وجهك يا خالد. المبيض يتمكن من تسجيل الهدف الثاني بكرة كانت سريعة ممتازة جدا. المستحيل ليس السوري، النسور يحلقون عاليا في هذه المباراة، قوة شخصية وعزيمة وإصرار كبيرة لتنطلق الافراح من تماس. كرة من جويد مرة اخرى، فراس الخطيب الله عليك، المبيض، يا سلام ممتاز، رايع بين 3-4 مدافعين، يهرب خالد المبيض بمهارات وهدف مارادوني. المبيض يتسرب، يصوب، يحط كرة في الشبكة، 2-1 للمنتخب السوري. احلى البدايات السورية واحلى عودة من خالد المبيض، يعطي هدف ثاني، هدف التقدم الآني إلى حد الآن في نصف ساعة لعب. هكذا هم السوريون. كرة في الوسط تعود لمنتخب الفلبين، هذه خطيرة ومحاولة، ممتاز التدخل من عمرو ميداني، تدخل في تايمينج جيد من جانب عمرو ميداني. هجمة كانت خطيرة بقيادة لشراك ستيفن مع أنخل كيراتو، يبعد الخطر، تبقى مرة أخرى كرة للمنتخب الفلبيني، يحاول التوزيع، يلا إبراهيم عالمة، العودة
مع نهاية الشوط الأول بتقدم وانتصار هاني بهدفين مقابل واحد، في انتظار حكاية الشوط الثاني. فراس الثالث، فراس الخطيب بحث فراس عن جمالية في هدف ثالث في المباراة أكثر ممكن عن النجاعة. هدف فراس الخطيب بكرة كانت من السومة، عملية فنية ممتاز، راح المدافع ثم فراس الخطيب قبل العودة لغرف الملابس. وفي ذات اللحظة مشاهدينا الكرام يعلن الحكم الياباني كومباي إيدا على نهاية الشوط الأول بتقدم المنتخب السوري بهدفين مقابل واحد. هدف باتينو في الدقيقة السادسة قبل التعديل من عمر السومة، ثم أخذ الأسبقية بهدف غاية في الجمال والروعة من خالد مبين في الثلاثين. يسجل الهدف الثاني بعد ما أعاد الروح السومة أمامنا على الصورة والشاشة، وانطلاق الفترة الثانية في تنفيذ المخالفة للمنتخب السوري في الدقيقة الثالثة في هذا الشوط الثاني. هذه كرة وضربة جزاء، ركلة جزاء، أي سيناريو يا سادة. إيدا الحكم الياباني يعلنها للمنتخب السوري على ساتو، كانت المخالفة لمسة اليد مع ورد السلام. هذه الكرة ساتو وواضحة الكرة، واليد كانت في حالة غير طبيعية بعيدة عن الجسم. محاولة ورد السلامة، الخبرة تتكلم، الخبرة تتحدث. فراس يتقدم، خطيب يمشي، خطيب يحطها، خطيب الثالث. فراس يا فراس الخطيب هدف ثالث للمنتخب السوري. أحلى بداية يا سادة، أحلى بداية لنسور قاسيون في هذا الشوط الثاني وفي هذه المباراة. من غير فراس الخطيب يصنع الفرحة في مدرجات ملعب بانات بارك في الفلبين. الخطيب يسير بخطى ثابتة ويسجل الهدف الثالث. يباغت الحارس ميكائيل فالكس. كانت 3-1 للمنتخب السوري امام منتخب الفلبين. الشوط الثاني ينطلق على عكس الشوط الاول، مغاير تماما بهدف سوري ثالث يعطي الاسبقيه. جنيات يتقدم عمرو من جهه اليسار، كره في اتجاه المواس، يهرب المواس، يمشي محمود، مواس محمود ممتاز، رائع محمود المواس يحافظ على الكره. محمود المواس يعود الى عمرو جنيات، يرفع كره عمرو بالراس، يلا سومه الرابع يا سومه، الرابع يا عمر، السومه الرابع ممتاز. الشو، الفستيفال، الفرحة، الفرجة، المتعة السورية تتواصل في هذه الأمسية الكروية. مواس بإصرار كبير، مواس بفنيات، بروعة وامتياز. محمود المواس، كرة لعمرو جنيات، توزيع على المقاس، الرأسة الذهبية، المطرقة السورية. عمر السومة، شوف المواس دور كبير ممتاز، يعطي كرة عمرو جنيات، توزيعة ممتازة على المقاس. وعمر السومة برأسية الثانية في المباراة يسجل الدوبلي، يسجل الثنائية، يمضي رباعية في الشباك الفلبينية من الرؤوس والأقدام السورية. كرة عمر السومة في مثل هذه المنطقة، في منطقة الجزاء، لما تكون كرة على المقاس. في الهدف الأول من الظهير الأيمن حسين جويد، واو خطيرة كانت المحاولة الفلبينية. كرة تعود مرة أخرى سورية من فراس الخطيب، يمشي فراس، يلا فراس يهرب، فراس توزيع على الخامس، يرفع طويلة فراس الخطيب، لمسة لمحمود المواس، إصابة المواس، يطلب اللاعب الحكم الياباني. الخطيب يحارب على كورته، يفتكها ممتاز. عمر السومة يطلب الكرة 1-2 ناجحة، يتدخل على الفارو سيلفا. 4 أهداف مقابل 1 للنسور. ترجع الكرة مرة أخرى طويلة، البحث عن محمود المواس، مواس 2-3. مواس العودة الدفاعية، لكن مع وجود المواس لا وجود مستحيل، لا وجود عودة، لا وجود لسومة يحاول تسجيل الهاتريك. شراك في اتجاه باتريك رايكيلت يحاول التصويب. 5 لاعبين من الدوري المحلي
هم خماسي نادي سيريس نيجرو. ترجع الكرة هجمة معاكسة المنتخب السوري من اجل الخامس. سوما خامس جول. اوه على الطاير يا سوما. سوما بعد كرة كانت من جانب محمود المواس. الاسيست ممتازة من المواس. سوما على الطاير يخطفها. شوف محمود المواس نظرة ثم توزيعة. سوما ما يترددش لمنتخب الفلبين. شراك يلعب الكرة خطيرة. حضور ذهني كبير لابراهيم عالمة التي تنتظرها مستقبل كبير في كرة القدم السورية. قبل هذا كرة فلبينية من جهة اليسار. المحاولة من جانب كارلي ديمورغا وهدف ثاني في المباراة بإمضاء ساتو 84 دقيقة. هذا هو التراخي الدفاعي للمنتخب السوري اللي نبانا عليه واللي كان يحكي عليه فراس الخطيب. المدافع ساتو مساندة هجومية، توزيعة من اليسار وساتو في لمسة أولى ثم مايك أوت بالقميص رقم 7 هو آخر من لمس الكرة. يجب أن يعود التركيز 100% في آخر اللحظات في 5 دقائق أخيرة. عمر السومة يلعب كرة خالد المبيض. هناك مواس يمشي محمود. يلا محمود. السومة في المساندة. محمود الخامس. جول خلاص يا محمود. خلصها محمود. الخامس نموذجية. الكونتر اتاك عالمي سوري في آخر الدقائق ممتاز جدا. محمود المواس مع خالد المبيض. هذا دور المبيض. رائع يا مبيض رائع. خالد المبيض بكرة للمواس. برودة دم كبيرة. هدف بصنعة لمحمود المواس يمضي على 5 أهداف السورية. يوقع على 3 نقاط الرسمية للمنتخب السوري في مباراة اليوم. محمود المواس يضرب بقوة على المنتخب السوري ويضرب بقوة. محمود المواس يتوج المردود الكبير والعطاء في المباراة. عمرو ميداني يلعب كرة مع زاهر وفي هذه اللحظة بالضبط يعلن الحكم الياباني إداء على نهاية المباراة. مبروك للمنتخب السوري هذا الانتصار والفوز العريض. 5 أهداف مقابل 1 في افتتاح التصفيات المشتركة لمونديال قطر 2022 آسيا 2023 بالصين.